يا بلد يا واد يا واد انت مفيش بتعنطك يا حمادة انت يا بلد يا واد يا واد انت مفيش بتعنطك وحلاوتك انت يا بلد يا واد يا واد انت ياللي خدوك من بعدك مجنن ياللي خدوك من بعدك مجنن لا انا اشوف حالي في البعد يا غالي لا انا اشوف حالي في البعد يا غالي ياللي خدوك خدوك مني تعبني يا تعبني اه يا تعبني خليك على راحتك لا وحياتك اوريك انزحتك اقل اثاري يا تعبني من اللي جرالي اقل اثاري من اللي جرالي ايه هو الريحة اللي انا حاططها مش عاجباكي ولا ايه؟ ده انا كويس اوي ان انا فكرت احط ريحة، انا عمري لا شفتها ولا فكرت احط ريحة، عشان كده معرفتش انقي النوع بتاعها كويس. طب ممكن يعني تخليني انا تنقيها؟ ممكن طبعا ست البنات، بعد كده اعملي اللي انت عايزاه، نقي الريحة وحطيلي الريحة اللي نفسك تشليني بيها، ولو عجبتك هجيبلك ازازة قد كده مستعد استحمى بيها استحمى بيها يا سلام ايه مالك يا احمد مليحه اول مره اشوفها بتضحك من قلبها كده يمكن عشان ما كانش في فرصه تشوفها او تسمعها لا ويمكن كمان علشان انا اول مره احس قيمه الضحكه اللي بتطلع من القلب يا غاليه يا لهوي انت عارفه انا عايز اعمل ايه دلوقتي يا سميره عايز اخد ضحكتك وابتسامتك دي واروح اعايرها بالذهب اكيد الذهب هيوصل طبعا لانك انت اصل الذهب يا غالية بس يا احمد الناس بتبص علينا ما هم جايين النهارده عشان كده عشان يبصوا علينا بس بس كده بس والله وعشان يشهدوا يعني في الاخر ان احمد دي سميحه وسميحه لاحمد دلوقتي بقيت سميحه الغاليه الغاليه وبعدين بس عشان الناس بقى شايفاني زي فتحي البت طلعت حلوه زي القمر جرايه بدريه صلي على النبي وانا هحسدها يا راجل وبعدين ايش جاب لجال يا ستي ما قلناش حاجه بس صلي على النبي تمنع الحسد ادخلي برجلك اليمين ابويا اهو سلام عليك فتحي تعالى اعرفك عليه اعرفك على فتحي اخويا ومراته بدريه مش معقول احنا اللي بنجيبهم اصول ان هما اللي يجولنا اصول ايه بس يا ستي مين اللي قصني حتى لو ده عرف انا عايز اكسره قومي تعالي بس استنى هما جايين قومي تعالي بس حبيبي الف مبروك ذوقك حلو قوي ذوقك حلو قوي الله يكرمك اسمي يا ستي الله استر يا رب قدر الله ما شاء فعل الحمد لله رب العالمين الحمد لله الحمد لله تعالي يا سميحه ايه على فين هصلح لامك يا شيخ خليك انت يا بدريه ليه خدي بدريه معاك روحي يا بدريه مع العروس بدريه لسه جايه من السفر يا ست خديها معاك روحي يا بدريه روحي مع العروس روحي الواجب كده روحي عبال ولادك استر يا رب استر يا رب بالعين فلقت الحجر وانت هتقول لي مالك الحمد لله رب العالمين مع ان ابو عطار طب ما تقول لي نفسك شويه بخور كنت طلقتهم في الفرح حتى في عين النسوان اللي قاعده دي بس انا والله مبسوط يا حاج مبسوط من ايه ده العروسه رقبتها كانت هتتكسر لا قدر الله يا احمد معنى كده ان انا عندي اللي اتحسد عليه قصدك عليها يا ابن الجنيه قوم بقى نفك عن نفسنا شويه انت محمد يلا تدخلي يا طن هي مالها يا مديحه هي بدريه كده طول عمرها وشها مقلوب مش دعوه
من اول مره اشوفها. ما ترديش في بالك. هي يا مديحه، هو ايه اللي حصل؟ بدريه مرات فتح اخويا. عملت ايه بدريه؟ ولا حاجه يا نيل، ما عملتش حاجه خالص. ولا حاجه ازاي يعني؟ اصلها نزلت معانا وما رضيتش تدخل الاوضه. قولي لي انت يا مديحه، عملت ايه بدريه دي؟ ما قلت لك ولا حاجه يا ماما. امال يا بنتي سايبه جوزك ونازله هنا دلوقتي ليه؟ مفيش، اصلي اتكعبلت في ديل الفستان وانا بسلم على طنط بدريه. ربنا يكملك بعقلك يا بنتي.